مفاجأة مؤسسة تقدمية للتربية والتعليم الأهلي، رياض أطفال تقدمية، مفاجأة كلش حلوة. إذا حابين تعرفون شنو المفاجأة تعالوا ويانا. ومفاجأتنا كالتالي، هي بطاقة دعوة مجانية لمدينة ألعاب السندباد لاند مع مرافق واحد لكل بطاقة. مو بس هاي المفاجأة، تعالوا يعني. والمفاجأة الثانية إنه أنتم اللي راح تختارون الوقت اللي تشوفوه مناسب لكم حتى تنورون المكان. والمفاجأة الثالثة إنه أنت ما يحتاج تشحن، لأنه البطاقة راح تكون شاملة للدخولية والألعاب همين. وأكيد إذا حابين تشاركونا لحظاتكم الحلوة تقدرون تشاركوها ويانا، وأكيد المكتب الإعلامي راح يقوم بنشرها على صفحة مجموعة رياض أطفال التقدم.